بحر بعد شوي. اللهم صل على اللي فيها املاح. اللي فيهم املاح نجيب الفجل مع الورق، الفجل والفجل الابيض مع الورق نقطعه ونحطه في قدر نطبخه لمده 10 دقائق كانك تسوي شاي. مويه الفجل تشربها، وان حصل تاكل الفجل بعد والورق حقه افضل. كاسين او 3 في اليوم ما شاء الله يخرج السوائل والاملاح الزايده في الجسم باذن الله. ينظف المسالك البوليه، يعالج المثانه وتقطير البول الله يكرمكم، والاملاح يشيلها، حراره البول الله يكرمكم كلها ينظفها ويضبطها باذن الله. طبعا استخدامها في الشهر مره واحده كافيه، انك كل شهر او كل شهرين مره باذن الله. صلى على النبي، اللهم صل وسلم عليه. والمشي حافي لازم على الحصى كل يوم 5 دقائق.